هن ايش قد عندنا النقاط مالاتنا؟ 639 ألف. راح نحول 630 39 ألف، راح يحول لي 121 دولار، فراح نضغط على موافق. راح يقول لك وين تريدها؟ تريدها عن طريق ماستر كارد لو زين كاش؟ راح احطها على زين كاش. هنا أنا راح اخلي رقم تليفوني وارجع لكم. رقم تليفوني اللي انا سويت به المحفظه، تمام. بعد ما خلينا رقم التليفون راح نضغط على ارسال الطلب. تم ارسال الطلب. مثل ما تشوفون يا شباب، انخصم من النقاط وراح كل شيء، فراح نروح ننتظر ايش وقت يحولوا لي للمحفظه مالتي، تمام. راح اروح اراسل الدعم الخاص بتطبيق سنتات وارجع لكم حتى يحولوا لي الفلوس باسرع وقت ممكن. السلام عليكم. الو. شلونك حبيبي؟ سلام حبيبي، اهلا فيك، شلون صحتك؟ الحمد لله، الله يخليك، الله يحفظك. انا طلبت هسه ودزيت لك رسالة على هذا.